Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. من بعد ما درنا ديسان دي زيليمون دو باز ديال لا كونستركسيون، حاليا غندوزو هاد لابارتي ديال نصاوبو واحد الشاش اللي كاين هنايا. فغادي نشوفو هاد الاشياء ايطاب باغ ايطاب. غادي نرجع للديسان، غادي ناخدو مستطيل، غادي نهز لوتي اول شي سيليكسيون، يعني لوتي دو سيليكسيون دو بيرسبكتيف، نكوشي لوبسيون غري دو غوش، نهز لوتي غادي نخدموها هنايا يعني لوتي ريكتونغل، ومن بعد نصاوب ان ريكتونغل في هاد المكان. فقط كليك ومن بعد نجليسي غير بحال هكا. اون فوا صوبت لو ريكتونغل غادي نابليكي عليه ان ديغرادي باش يعطيني بحال هاد الشكل ديال الزاج. فباش نوصل لهاد النتيجه كليك على الديغرادي، نعطيه اي كولور، غادي هنا نجليسي لي كولور او لا كولور نجليسيها من لا باليت نيونسيي، وغادي نشا علاش نجليسيت اي كولور بحال هكا، نعطيه اي كولور هنا. اون فوا عطيتو لي كولور، لاحظوا لا باليت كولور هنا كليك غير في لي بوين، نجليسي vers le bas وشنو عندي هنا لو سبيكتر. فكليك في هاد السيبور وننزل لي كولور اللي بغيت. غادي ننزل لا كولور بلو، يعني لا كولور او لي كولور اللي تيبينو بحال الزاج، كولور بلو ولكن ان بو يعني فونسي، ان بو سومبر بحال هكا. تنشوف دائما لو ريزولتا ونزيد هنايا غير كليك تيافيشي ان سيبور ونعطيه مثلا يكون بحال هكا بيض زق غير بهاد الشكل هذا. ندفعو واحد شويه اليمين ونشوف النتيجه. فبانت لي مزيانه لوتي ديغرادي، ونبدل لورونطاسيون ديال ديغرادي بهذا الشكل، يكون عندي من هذا الاتجاه بزاف. غادي ندفع هذا هنايا بحال هكا، لا فهنايا بانت لي مزيان. وصلت هاد النتيجه. هنا بالنسبه لا كولور دو كونتور كليك ونعطيه الكولور مثلا تكون غير بهذا الشكل اللي عندي هنايا. اون فوا صوبت ديغرادي بلا كولور دو كونتور، غادي نجي لهنايا وغادي نديبلاسي فاش في لاباليت نيونسي باش يبقى عندي يمكن نستعملو في اي وقيته. هذا غادي نسوبريمي هاد لاباليت كولور. جيت لهنايا نفس برانسيب غادي نتبازا عليه باش نصاوب كاع الجاج اللي غادي يكونوا هنايا. فلوتي هنايا لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف، غادي نسيليكسيوني لا غري دو دروات، كليك وهنا يمشيو باراليل غير بحال هكا بهاد الشكل. هنا نهبط او بحال هكا مزيان. كونترول بلس غادي نزومي واحد شويه، نحاول يكون في لاوتور يعني نفس لاوتور اللي كاين هنايا. بالنسبه لهذا دائما يعني غري دو دروات، نجي غير في هذا المكان بحال هكا، يكون واحد شويه نفس لاسباس اللي يكون من الفوق يكون من التحت. فنحاول نصحو واحد شويه بحال هكا مع لا غري. وهنايا لاحظوا معليش لا جا داخل هنايا، علاش؟ غادي نكليكي هنا ان سامبل كليك شيفت بلو كلافي وكليك على هذا، يعني لي دو زيليمون سيليكسيوني، بوطون دروا ديسبوزيسيون من بعد بروميير بلان، وهنا لاحظوا تيعطيني بحال هاد ليفي بهاد الشكل. جيت هنايا نفس المثال بالنسبه لهاد لابارتي، دائما هذا سيليكسيوني اللي هو لا غري دروات نفس لوتي، ومن بعد نصاوب هاد الشاش اللي كاين هنايا بحال هكا. نزيد غير واحد شويه فهنايا مزيان. باقي هذا كونترول بلس ولكن خاصني نبدل هنايا، خاصني نجي ننزل غري دو غوش كليك ونجي غير في هذا المكان غير بحال هكا. كونترول موان وهنا عندي سي بون بهذا الشكل. صوبت هاد الاشياء، غادي نصاوب هاد الاعمده اللي عندي هنايا. فكيفاش نصاوبهم؟ قبل ما نصاوبهم غادي نجي لهنايا، غادي ننزل لوتي او سمحوا لي لوتي وهذا سيليكسيون دو بيرسبكتيف، وهنا غادي نكليكي في هاد لوبسيون اوكون غري اكتيف. غادي نشا علاش غادي نخدموا بهاد لوبسيون ديال اوكون غري اكتيف. فهنا هذا كوشي هاد لوبسيون، غادي نجي نرسمو مستطيل غير بحال هكا بهذا الشكل. بالنسبه للمستطيل لا كولور يعني ديال الكونتور غتبقى هي نفسها اللي كاينه هنايا ديال هاد لا فورم، ولكن لا كولور دانتيريور ديال لو فون غادي نفضل يكون بحال هاد لو بلون اللي كاين هنايا. فهنايا مزيان. صوبت هذا غادي ندوبليكيه، هنا غادي ننزل لوتي روتاسيون شيفت بلو كلافيي وندير بحال هكا باش يجي بهاد يعني بهاد الروتاسيون تكون بحال هكا يعني بهاد الشكل. فصوبت هادو غادي نستعملهم في وسط يعني الديسان ديالنا. غادي نعاود نسيليكسيوني لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف، كليك في هاد غري دو غوش وهنا الت بلو كلافيي، ولاحظوا نديبلاسي في هاد المكان بحال هكا بهذا الشكل. كونترول بلس ونحاول هاد ليكستريميتي تكون مقاده مع هاد لو تري. فنهبط هنايا بحال هكا يكون مزيان، يعني كونترول موان غير باش نقاد هاد الجزء هذا. كونترول بلس
نقفص منه أو هنا، وعاوتاني نجي نقادو بحال هكا هنا، نزيد واحد شوية ما يكونش هاد الديكالاج، وهنا كونترول موان كونترول موان. اون فوا صوبت هادو كونترول بلس، لاحظوا الت بلو كليك، الت بلو كلافي شيفت، ونجليسي غير في هاد لابا غير بحال هكا، فتيمشي غير في هاد لاكري اللي كاينه هنايا، او تيمشي غير في هاد لا فورم اللي كاينه. كونترول دي غندير كونترول موان غير باش يبان لكم، كونترول دي يعني ريبيتي، وهنا لاحظوا لاسوس ديالها تيمشي غير بحال هكا، كونترول دي عاوتاني بهاد الشكل. فهنايا عندي مزيان. بالنسبه لهاد لو بروميير اليمون غادي تسوبريما، وهادو عندي مقادين، هاد الاخر حتى هو غادي نسوبريمي ونكتفي غير بهادو، كونترول بلس كونترول بلس، وعندي بهاد الشكل اللي كاين هنايا بحال هكا عندي بشكل ايجابي. نقدر نتيستي مثلا هادو ونعطيهمش ان بوين غير بلو تيست، نعطيهم مثلا 0.75. شوف غير النتيجه، غادي نسيليكسيونهم كاملين، هذا بحال هكا يعني شيفت بلو كلافيي بحال هكا كاملين، ونبدل غير هنايا في بلاص ما يكون 1 يكون 75 0.75. هنا بانتلي من الأحسن بحال هكا في بلاص هاد لو 1 هذا يكون فاصلة 75، نفس البرانسيب هذا يكون فاصلة 75. فهنايا مزيان. صوبت هادو غادي نصوب هاد الأعمدة بهاد الشكل اللي عندي هنايا، فعندي غير جوج فقط. فهنا باش غادي نستعمل هذا اللي عندنا هنايا، دائما لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف، وهنا غادي نجيو نسيليكسيوني هاد اللي عندي هنا، اسمحوا لي غري دو دروات كليك الت، ونجي في هذا المكان لا اون ايرور درت اديسيون انولي ماشي هذا، فنسيليكسيوني غري دو غوش، ومن بعد نجي لهنايا غير بحال هكا، غادي نافيشي لا غري، غادي نرجع لهنايا اوتي غري، وهنا غادي نطلع غير لا غري، ماشي ديجا افيشي ولكن نطلعها بحال هكا باش نتبازا عليها. فاون فوا جبت هذا لهنايا يعني نعاود نسيليكسيوني اوتي دو سيليكسيون دو بيرسبكتيف، هذا يكون طالع واحد شويه، كونترول بلس بحال هكا، كونترول بلس باش يبان بشكل ايجابي. ندفعو غير هنايا بحال هكا مزيان، يكون طالع واحد شويه الفوق، وهنايا نجيبو في هذا المكان يعني نبقى غادي به بحال هكا حتى لافان. حتى لهنايا كونترول بلس ونشوف هنايا مزيان، نصغر واحد شويه الحجم ديالو، لا كونترول زد، فهذا هو الحد ديالو لا مغلطش يعني مع دير لو زوم، وهنايا الت نفس البرانسيب كليك الت شيفت ونجليسي غير في هذا المكان، لا كونترول زد، نعاود كونترول زد كليك يعني كليك الت، ومن بعد نجليسي الت شيفت ونجليسيها في هذا المكان اللي عندي هنايا، كونترول دي هنايا. بالنسبه لهذا غادي نديرلو سوبريمي، ونجي نسيليكسيون هاد لي 3 كليك، وهنا شيفت عاوتاني كليك دائما شيفت بلو كلافي، وندفع هذا غير واحد شويه الفوق، لما اللي خاصهم يتقادو بحال هكا كونترول موان، وعندي هادو مصاوبين هنايا بهذا الشكل هنايا سي بون. غادي نحيد لاكري ولاحظوا هنايا بشكل ايجابي، فصوبت هادو غادي نصاوب عاوتاني هادو اللي كاين هنا، نفس البرانسيب دائما غير هاد لي دو زيليمون اللي عندنا هنايا، فغادي نجي لهنايا لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف، ولكن غادي نكليكي على شنو غري دو دروات، وهذا كليك الت بلو كلافيي، ونجيبو في هذا المكان اللي عندنا هنايا بحال هكا، كونترول بلس نقاد لاوتور ديالو تجي مقاده، كونترول بلس فنزيدو واحد شويه بحال هكا مزيان، كونترول موان، وهنايا نهبطو واحد شويه بحال هكا. لاحظوا هنا اون ريمارك، تنحاول نهبط هاد
يعني هاد ليليمون ما تيهبطش. علاش؟ غندير افيشاج ومن بعد غري دو بيرسبكتيف وغادي نحيد لوبسيون شناهي مانيتيزم دو لا غري. كليك ونجي لهنايا ويهبط بحال هكا. مانيتيزم دو لا غري شنو معناه؟ بمعنى انه تيجي اوتوماتيكمون تيلصق في هاد لا غري اللي كاين هنا في هاد الخطوطه. فهذا هو البوان فور لا بغينا الانسان يدير لو ديسان ويعتمد على لوبسيون ديال مانيتيزم دو لا غري. فاو كاو ما كنتش غتعتمدوا على هاد لي تري اللي كاين هنايا فمن الاحسن تحيدوه. فتيبقى ان شوا دو ترافاي، يعني على حسب كل واحد لو ترافاي اللي تيبان له مناسب. فهنا غادي نجي هذا يكون واحد شويه مدفوع اليسار بحال هكا، ولكن كونترول بلس كونترول بلس دائما نشوف هذا يكون طالع الفوق بحال هكا. كونترول موان كونترول بلس في هذا المكان، عاود نقاد هاد الاشياء بحال هكا. سي بون. كونترول موان وهنايا غندير الت يعني كليك الت شيفت ونفس البرانسيب نجي غير لهنايا كونترول تي كونترول تي بحال هكا. موان كونترول موان هذا نسوبريميه، وهنايا يمكن لي نكليك على هذا شيفت يعني هنايا لي 3 سيليكسيوني شيفت بلو كلافي ونتفحهم واحد شويه اغوش باش يجيو في لو ميليو. هاي بحال هكا نزيد نتفحهم شويه اغوش هاي بحال هكا باش يبانو تقريبا في لو ميليو. فهنايا مزيان كونترول موان كونترول موان. صوبت هادو شنو باقي لي نجيب هذا اللي عندي هنايا. فهنايا كليك في هاد لابارتي يعني دائما لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف. هنا ديجا هذا سيليكسيوني لا غري اوريزونتال وهنا الت ونجيب هذا بحال هكا هنا نحطو الفوق بحال هكا. سي بون. كونترول بلس سمحوا لي كونترول بلس كونترول بلس ونجي ندفعو في هذا المكان هنايا. معليش غادي نقاد هنا كونترول بلس نقاد هذا بحال هكا. فهنايا سي بون. الت شيفت يعني دائما نجي لهنايا ومن بعد كونترول دي كونترول دي بحال هكا. كونترول دي هنا هذا سوبريمي هذا سوبريمي ونحتفظ غير بهادو اللي عندي هنايا. غادي نماسكي لا غري ولاحظوا الريزولتا اللي عندنا يعني بحال هكا. سي بون. زائد غادي نصاوب هذه اللي كاينه هنايا ومن بعد غادي نخليكم تصاوبوا هذه وهذه. ملاحظه هذه اللي كاينه هنا وهذه اللي كاينه بحال لي باز اللي شفناهم هنا. هنا كاين فقط واحد الشيء تيختلف غادي نشوفوه يعني ماشي حاجه صعيبه ولكن غير باش تكون عندكم فكره عليه. فنفس المثال غادي نرجع لا غري كونترول بلس كونترول بلس. هادو غادي نجيبهم هادو غادي نكليكي غير بحال هكا. بغيتو نمشي ديبلاصاو يعني بغيتو نمشي ياخدو ليفي ديال لا غري غادي نحتاجهم هنا فقط باش يبقاو يكونوا قراب واحد شويه. فهنايا كليك على لوتي سيليكسيون دو بيرسبكتيف وعندي هنايا غري دو دروات ونجيبو هذا نفس برانسيب الت ونجي لهنايا غادي نبدا بلا بارتي دروات غادي كليكي نجيبو نديبلاسي هنايا كونترول بلس هاكا نبدل لا هوتور ديالو نقاس بهذا الشكل. عاوتاني من هاد الاتجاه بحال هكا كونترول بلس باش نتيقن انه صحيح. نزيد عاوتاني من هنايا باش ميكونش ان ديكالاج من ندير كونترول تي وهنا نجيبو بحال هكا. هنايا خاصني ندير سمحولي ندير لو تيست هنايا مزيان. هنا مزيان كونترول موان ونفس لو برانسيب الت يعني كليك الت شيفت ومن بعد ندفع بحال هكا كونترول موان ومن بعد كونترول دي كونترول دي كونترول دي كونترول دي. ولاحظوا البوان فور ديال لا غري اون بيرسبكتيف. فهنايا سي بون. هذا جا بحال هكا هذا غادي يكون سوبريمي بهذا الشكل وهذا لو بروميي حتى هو سوبريمي هنايا وعندي هادو كاملين بحال هكا. فاون فوا وصلت هاد النتيجه هنا سي بون. غادي نزيد عاوتاني واحد دقيقه سمحولي هذا اللي عندي هنا. بالنسبه غادي نزيد هاد الخطوط اللي عندي هنا فغادي نرجع لهنايا ولكن غادي يكون شنو غادي يكون لوتي دائما غادي يكون لوتي اوريزونتال. فغادي ندير الت ونجيبو بحال هكا نجيبو دائما الفوق. ولاحظوا هنا معليش
معليش هذا لابان هنا في هذا المكان ماشي مشكل. فكونترول بلس غادي نقاد هاد الاشياء نهبطو غير واحد شويه وندفعو حتى لهاد المكان بحال هكا. ندفعو هنايا كونترول بلس ونجيبو في هاد المكان اللي عندنا هنايا. ندفعو واحد شويه اولا بحال هكا مزيان. كونترول موان ونمشي هنايا. هنا بالنسبه لابارتي غوش ماشي مشكل، علاش غادي نكاشيوه بهذا المكان. لابارتي غوش ماشي مشكل. فكونترول موان نفس برانسيب كليك الت شيفت غليسي وهنايا كونترول دي غير بهذا الشكل. كونترول دي غادي يجيبو هنا. غادي نسوبريمي هاد لو بروميير اليمون ونحتفظ غير بهاد لي دو. فهنا باش ما يكونش ان ديفو لاحظوا ما خاصوش يبان بحال هكا. فعندي دو شوا، اما ندفع هاد لي دو ا غوش ولكن غادي يبقى واحد شويه باين هنايا، ولا عندي دوزيام ميثود نقدر نخدم بها بحال هكا. فغادي نكليكا في لو فيد كليك في هاد لو مور وهنا شيفت بلو كلافي كليك في هاد الجاج وكليك في كاع لي زيليمون لو تري هذا وعاوتاني في هاد لو تري فيرتيكال اوريزونتال بوطون دروا ومن بعد ديسبوزيسيون بروميير بلان. ولاحظوا فقط يعني لاستيوس سيليكسيونيت كاع لي زيليمون اللي كاين في هاد لا فيو اللي كاين هنايا ومن بعد عطيتهم بروميير بلان وهنا نجاوب بهذا الشكل اللي عندي هنايا. فهنا ملاحظه غادي نحبس التوتوريال في هاد لابارتي. غادي نماسكي لا غري وهنا تيبقاو هاد لا زون اللي كاين هنايا ايدونتيك مع هاد لابارتي، يعني كيما خدمنا هاد لابارتي هنا وهادي فنفس المثال هنايا وهنايا. فغادي نشوفوا بالنسبه لا فيديو غادي تكون لا تروازيام فيديو لا ما غلطتش. بالنسبه او سمحوا لي غتكون لا كاتريام فيديو غادي نشوفوا كيفاش نخدموا الباب اللي عندنا هنايا زائد هاد لي زيسكالي مهمين بزاف. فغادي نحبس في هاد لابارتي.